السلام عليكم خوتي، مساء النور عليكم، ان شاء الله تكون صحتكم لاباس، تكون صحتكم بخير. الموضوع تاعنا اليوم اللي هو ال BTI خوتي. المحرك هذا من اجمل المحركات خوتي، الناس غلطت فيه بزاف، صرا فيه مشكل تاع دمار كبير. الناس ولات المحرك هذا تخوف منه، même كي تدخل السوق تدخل تشري يخاف يخاف، يقول لك BTI بابا انا نهرب منه. ويا ال BTI هذا من احسن المحركات، ما يغلطكمش الحال وما يغلطكم حتى واحد اذا كان كل حاجة في بلاصتها. كيما هذه 2015 ما شاء الله، هاي لي 2015 ما شاء الله، 2008، هذه سيارة 2008، بيجو 2008 boîte auto. هذه boîte auto كانوا دايرين لها غاز، هذه راهي درنا لها révision moteur، الحمد لله ربي يصلحها لمولاها ان شاء الله وبارك الله في عتيقه، يعني جانا من ولاية قسنطينه. واش نقول لكم، ال BTI هذا ما داش حقه، ال BTI هذا ما داش حقه. علاه ما داش حقه؟ parce que طيحنا في وقت اللي ما قدرناش نلحقوا الامكانيات، ما كانوش امكانيات، يعني كان واحد الجيل ما لحقش الامكانيات تاع هذا، ولا باش يحب يقرا فيه، ولا tellement شغل اللي الناس بتخوف منه، les mécaniciens بزاف يتخوفوا منه، ما يحبوش يخدموه. عاد عائق كما يقولوا بين صاحب السيارة وال mécanicien والسوق. لكن انا نقول لكم خوتي، هذا المحرك من اجمل المحركات خوتي، اللي يلقى يعني كل حاجة في بلاصتها، يلقى المحرك تاعو كل حاجة في بلاصتها، les fiches، الخيوط تاعو، كل حاجة في بلاصتها خوتي. ها كل حاجة في بلاصتها، القرعة تاع الماء ما يخلص، تفتح ال bouchon تاعك، يدخل السوق خويا، تدخل السوق رفد ال bouchon تاعك وقلبه، شوفوا الا لقيت هنا les calamelles والصوالح اعرف بلي الموتور هذا راه يخلط، الموتور هذا راه يخلط، فيه مشكل تاع joint culasse، ولا هي la majorité تتفيلا culasse تاعها، تتفيلا في ال volant هذا الاولاني. voilà خاوتي، يعني كي تدخل السوق تشري VTI ما تخافش خويا العزيز، ما يخلعك حتى واحد خويا. شري VTI، même السيارة كي تكون شابه وتكون يعني لاباس بها، السيارة تكون لاباس بها كيما هذه لاباس بها الحمد لله، boîte auto، كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة في بلاصتها، ما عندك ما تخاف. ادخل السوق وشوف، ما عندك حتى الحاجة اللي تقلقك. كي تقول لي زعما انا راني حاب نشري سيارة VTI وراني خايف، ما تخافش خويا. شوف قلت لك السيارة لازم تشوفها الخيوط تاعها كل حاجة في بلاصتها، تديها تسكانيها، c'est normal en cas كاش ما يكون كاش défaut فيها ولا حاجة. المحرك هذا خوتي من اجمل المحركات، هذا وال HDi presque كيف كيف، هذا وال HDi presque كيف كيف، ما عندكم ما يخلعكم حتى واحد. هذا في المشية ما شاء الله ما شاء الله، يعني ما شاء الله تمشي بها 5 سنين، تريفيزيها، bon تريفيزيها يعني تريفيزي قانونيا كما يقول المهندس، les pistons، pompe à l'huile، صوالح هادو كي تريفيزا ما شاء الله ما تحوش عليه. الموتور هذا هبط ال capot تاعك وتكل على ربي في الطريق. هادو الناس اللي راهي كاين بزاف يعني يعيطوا لي في التليفون، صراحة يعيطوا لي في التليفون يقول لك راني حاب نشري وراني متخوف. c'est normal، parce que علاش؟ مازالت الرهبة تاع هذا المحرك. ما المحرك هذا ما فيه حتى رهبة خالص، كون ثقيل في الخدمة تاعو، كون ثقيل بزاف في الخدمة تاعو، تقرا c'est normal، تقرا عليه، تداوم عليه بالعقل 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 حتى تلحق لل niveau اللي تولي ما تجينيش. ماشي دوك تلحق ال mécanicien ياخذ ال capot تقول له يا خويا شنو هذا VTI، بالك خطيك منه، ما كاش منه. كيفاش ما كاش منه؟ مازلنا نحكوا هذا المحرك داخل في 2008، داخل الجزائر لهنا في 2008، 2008 اللي رانا في 2024 مازلنا نحكوا على محرك كيما هذا. وش الفرق بين هذا راه في البيجو وهذا راهو في الميني كوبر؟ هاي انا الميني كوبر هاولي، هذه كيف كيف راهي révision ماشي 200 واش révision هذه ميني كوبر. mais انسان ما يتخوفش، الانسان هذا شراها ما خاف منها ما والو، هاي جابها عيط في التليفون قال لي شريت وحده، جابها هاي ليك شراها، يعني كيما نقولوا هنا شراها باش يسير حوالو، راهي consommer. بصح شوفوا الشريه كي تجي تشري كل حاجة في بلاصتها خويا العزيز، ها les fiches ها منيك كان والو، ما كان حتى حاجة، كل حاجة ما كاش شرطيطو صوالح سلوكه خارجين لي موديفيو لك هنا في كيما نقولوا هنا في هذه في الترموسطا، هاي لك الترموسطا تاعها fiche à fiche. الا لقيت ال fiche à fiche هذه مخلطين فيها وما كاش ال fiche هذه، ما كاش ال fiche هذه fiche à fiche، بعد عليها السيارة هذيك، معليش ما تشريهاش، كاينه واحدة اخرى كاينه ما خير منها. المشكل تاعهم هما كاع يبدا منا، يبدا من levier soupape، استغفر الله، يبدا المشكل تاعو يبدا من levier soupape وبدا وتجي رايحة والترموستا، كاين اللي يبدلها يقطعوا الخيوط هادو، يقطعوا لكم الخيوط هنايا، تولي في مشكل وتبدا تبحر تروح بالعقل. لكن كي تخدم خدمة نقية، VTI من احسن المحركات، نقولها ونعاودها، من احسن المحركات ال VTI. ما يغلطوكمش كاع. اللي عنده كروسه ولا عنده السيارة VTI ومازال ما فتحهاش ولا مازالها نقيه، يستحفظ عليها، تقعد له سيارة ما شاء الله. وخوتي، يعطيكم الصحة وسامحونا على الفيديو هذا، الله غالب، الفيديو هذا كاين بزاف اللي عيطوا لي، حبيت نديرو اليوم باللي ما كاش فرق. ها ميني كوبر ولا البيجو كيف كيف، محرك واحد. هذا المحرك يختلف برك في بيستون هنا لداخل، c'est normal، parce que تاع ميني كوبر يجي puissant شوية عليه، يجي les pistons في les diamètres تاع les pistons لداخل. هذا ما كان، وربي يقضي الصلاح لكل واحد، والله يعطيكم الخير ويرحم والديكم، وسامحوني لا طولنا عليكم. ونقول لكم دائما ال VTI من احسن المحركات. ما عرفناش كي رانا نخدموا حنا ولا كاين بزاف خاوتنا ثاني اللي راهم يخدموا في ال VTI هذا، يقول لك لغرض تجاره. non خويا، ماهيش غرض تجاره، mais هذا المحرك ما داش حقه، mais يكون عرفوا حقه هنا في الجزائر، نص كبير ماش يستغنى عليه. l'essence ما ياكلش، كاين بزاف اللي يقول لك انا ياكل l'essence، ياكل l'essence عندك مشكل، عندك خلل soit في les soupapes، soit في البراكام، soit في diviseur. المهم يكون عندك خلل انت لازم تبحث عليه، c'est normal. الخلل هذا ديال ال mécanicien يكون يعني متيقن في المحرك هذا، يكون على بالو شنو يدير، يبحث لك اللي قال لك ال défaut. ماهيش حاجة صعيبه، ماهيش حاجة صعيبه. والله يعطيكم الخير وتصبحوا بخير خوتي، والسلام عليكم.